ونسيت ناكل. هيا خلاص، دوك نطيب بعدك تاكل، ياك؟ OK. شوف، انا نعطيك هاد الطاجين الموخ، عطيني شوية كانطيطه وشوية طوماطيش بالبيض. OK. هيا خلاص، قولها لماما توجد لنا شوية طوماطيش. هضر مع ماما، تشوفك هنا، هضر معها، قولها قالت الشيف فارس وجد لنا شوية طوماطيش بالبيض. هاي هضر مع ماما هنا. ماما. هيا هضر معها، هضر معها، هاي تسمع فيك. هضر معها هنا في هذه الكاميرا تاعك، هاي لك. قولها ماما وجد لنا شوية كانطيطه وشوية طوماطيش بالبيض. اه. قول لها. ماما، ماما، انا عطي قطعه وطماطيش بالبيض. اه. و قولها باش نتعشاو انا والشيف فارس. ونحضر ندوسو. ما تتعشى معايا. ما فارس. قولها اليوم ما نجيش للدار، ها؟ قول لها. ما نجيش للدار. قولها ما تستناينيش. ما تستناينيش للدار. قولها ما نجيش. ما نجيش. تجي معايا. ما نجي معاك فارس. راهي قولها بلي ما تجيش للدار باش ما تستناكش ماماك. قول لها، قولها ماما ما تستنانيش، انا ما نجيش للدار اليوم. هيا قول لها. ماما ما تستنانيش للدار، روح وحدك. روح للدار، ما بابا في الدار. ولا ما فارس. مع فارس. هاي ما خلاص. فارس. هاي خلاص. صاي كملنا. نزيدو هنا حبه تاع بيض. انا نكسر، انا بالك. هيا كسرها.